السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس جديد من دروس الكلر جريدنج فوتوشوب، هنتعلم فيه ازاي نحول الأوراق الصفراء أو الأعشاب أو أوراق الشجر الصفراء اللي انتوا شايفينها دلوقتي للون الجرين الأخضر. خلاص، يبقى احنا هنحول اللون الأصفر اللي قدامنا للون أخضر، وهنسيبه كمان على شكل أكشن زي ما اتعلمنا في الدروس اللي قبل كده، عشان نقدر نستخدمه بعد كده على أي صورة بدون ما نقعد نكرر الخطوات كل مرة، بالذات لو معانا مجموعة كبيرة من الصور مطلوب مننا ان احنا ننجزها في اسرع وقت. فطريقة الاكشن دي طريقة رائعة جدا، حبيت ان انا في كل درس فلتر اعلمها لكم. النهاردة ان شاء الله هنروح عند الويندوز وهنروح الاكشن زي ما احنا عارفين نطلعها، لو ما كانتش موجودة عندكم نروح عند الاكشن زي ما اتعلمنا. هنعمل في البداية ده التأثير اللي عملناه قبل كده، السيان بلو، هنروح نعمل فولدر وهنسميه بالتأثير اللي احنا عايزين نعمله، اللي هو يلو ليف تو جرين، يعني هنحول اوراق الشجر الصفراء للون الاخضر. بعد كده هنضغط على علامة البلس عشان نحط الاكشن بتاعنا اللي هو يلو جرين. خلاص، وفي الفولدر بتاعها يالو ليف اوف جرين وهنعمل ريكورد. طيب نبدأ دلوقتي نسجل الخطوات اللي احنا هنعملها علشان نعمل التحويل. التحويل هيكون بمنتهى البساطة بالشانل ميكسر، شرحناها قبل كده في درس الخمس تأثيرات من عشان نعمل مود لون احترافي. الشانل ميكسر شرحتها برضو كده قبل كده في دروس أسرار التصميم، ارجعوا ليها في تحويل الصور لأبيض وأسود، شرحناها قبل كده في الدرس ده، يا ريت ترجعوا ليه عشان تفهموا يعني ايه شانل ميكسر وهي بتشتغل على ايه. بتشتغل على القنوات. طيب دلوقتي علشان نبدأ نحول او نعمل عملية التحويل، هنروح الاول لازم تكون القناة ريد في الاول، وهنعمل القيم التالية. الريد هيكون 100 والبلو هيكون 100. خلاص، يبقى احنا هنحفظ هنسيف ان الريد والبلو 100. اللي هيختلف عندي هو الجرين، هيبقى ماينس 100 بالسالب. يبقى احنا الريد والبلو 100، الجرين هتكون ماينس، وبالتالي اتحولت بمنتهى البساطة للون الأخضر، وبطريقة سحرية بتكة زرار بحبة قيم بنعملها اتحولت. خلاص. طيب أنا دلوقتي عايزة أقلل شوية تأثير الخضار ده، هروح عند الأوباسيتي. انتوا يعني غالبا الأغلبية هتعمل الموضوع ده، لكن الموضوع ده غير صحيح. عشان ندي تأثير واقعي أكتر مش هنروح عند الأوباسيتي، هنروح عند فين؟ هنضغط دبل كليك وهنروح عند قائمة البلند اف، القائمة الرهيبة جدا. القائمة دي باختصار بتشتغل على طبقتين، طبقة التأثير أو اللي فوق اللي هي ديس لاير، وطبقة الاندرلاينج لاير اللي هي طبقة الصورة. احنا دلوقتي عايزين نشيل التأثير نفسه، مش عايزين نلعب في الصورة. فهنروح فين؟ عند ديس لاير. عايزين نشيله من فين؟ من المناطق الفاتحة ولا من المناطق الغامقة؟ أنا مثلا عايزة أشيله من المناطق الفاتحة، فهروح عند المؤشر بتاع اللي هو الأبيض، أحركه كده السلايد. لو انا عايزه اشيله من المناطق الشادو هروح عند اللون الاسود واحركه باتجاه الابيض. تمام. طبعا التأثير ده بيكون حاد، هعلمكم ازاي تخلوه سموث. بالنسبة للاندرلاينج لاير اللي هو بنشيل التأثير بس بناء على معلومات الطبقة اللي تحتها، يعني انا بشيل اللون من المناطق الفاتحة بس بناء على معلومات الصورة نفسها، يعني فين اماكن النور في الصورة هي دي، فانا بشيل منها اللون الاخضر. وهنا برضو بشيل اللون الاسود بناء على المعلومات المتوفرة جوه الصورة اللي هي مناطق الشادو في الصورة. فمناطق الشادو اللي جوه الصورة بشيل منها التأثير. هو ده الفرق ما بين الطبقتين. طيب نيجي دلوقتي عشان نعمل الموضوع ده، هنروح هنا هنضغط، حابين ان احنا نشيله من مناطق الإضاءة، فنضغط على Alt عشان نكسر السلايد وتكون التأثير سموث، ونحركه في اتجاه اللون الأسود عشان نشيل التأثير من مناطق النور ونخففه. تمام، ويظهر بطريقة طبيعية ومتداخلة. حابين كمان يعني نبدأ نحرك السلايد لحد ما نوصل للدرجة اللي احنا عايزينها. ممكن من مناطق الشادو كمان نضغط Alt كمان ونكسر السلايد ونبدأ نحرك، نشيلها شوية من مناطق الشادو. زي ما انتم شايفين لاحظوا مناطق الشادو بدأ يخف منها تأثير اللون الأخضر. دي الطريقة المثالية اللي تقدروا تشيلوا أي تأثير من أي صورة بدون أي مشاكل. بعد كده لو حابين تقللوا كمان من الأوباسيتي براحتكم خالص، يعني دي حاجة ترجع ليكم
انتوا تقدروا تتحكموا فيه على حسب نظرة كل واحد للمشهد. طيب دلوقتي احنا خلاص عملنا الاكشن بتاعنا، هنروح نقفل الريكورد زي ما اتعلمنا قبل كده، علشان خلاص احنا هو ده الاكشن اللي احنا عايزينه، مش عايزين اكتر من كده. خلصنا الكلام، هو ده كل الخطوات اللي عملناها. تمام، عايزين نجرب التأثير ده ونتأكد ان احنا سجل معانا كل الخطوات. نمسح الطبقة دي اللي فوق، خلاص هترجع للصورة الأصلية، وهنروح نحددها ونعمل الأكشن بتاعنا. وبمنتهى البساطة هتقولوا هناك في الصورة اللي فاتت كانت في السمارت، في تأثير السام بلو ما يشتغلش على السمارت، لكن الأكشن ده عادي ممكن يشتغل على الصورة السمارت. وبكده وصلنا لنهاية الدرس. أتمنى أنه يكون درس مفيد ليكم وتعلمتوا فيه تكنيكات جميلة، وما زالت الدروس مستمرة والفلاتر الجاهزة كمان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.